سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في مطبخ الوصفات، ومرحبا بكل مشتركين جدد اللي راهم هنا معايا. بغيت نشكركم بزاف بزاف على الاشتراك تاعكم وعلى الدعم تاعكم، ونشكركم على الثقة اللي راكم دايرينها فيا. ان شاء الله نكون قد الثقة هذه. اليوم جبت لكم وصفه صيفية واقتصادية، ما فيهاش مكونات بزاف وما تديكمش الوقت. اليوم راح نديرو مع بعض شكشوكه. على بالي بلي كاع تعرفوها، بصح قلت نعاود نديرها معاكم هنايا على طريقتي. عندي هنايا حبات بصل، درت انا 4 حبات بصل كبار، درتهم قطعتهم شرائح، ضفت لهم 2 سنينات تاع توم كبار، وعندي هنايا فلفل اخضر نقطعو هكا مكعبات كما راكم تشوفوا. درت انايا هنايا 2 حبات مع هذاك البصل، ونقطعو مكعبات. رانا في وقت البصل، غير جربوا هاد الوصفة، ما تبقاوش تخموا في هذاك العشاء والفطور، راح تهنيكم منه وبالخف توجد، ما تديكمش كاع الوقت وتجي بنينه. هنا بعد ما قطعت هذيك الفلفل مع هذاك البصل، ندير 3 مغارف تاع زيت، ما تكثروش بزاف، نضيف لهم شوية تاع ملح ونخلطهم مليح ونديرهم على نار قليله ونغطيهم ونخليهم حتى يذوب هذاك البصل مليح. هذا البصل بالخف يطيب، ما يطولش بزاف. وهنا عندي 2 حبات بطاطا كبار، نقطعهم تاني مكعبات صغار، كل واحد يدير على حسب افراد العائلة. انا درت غير 2 حبات، وانتم تبغوا تضاعفوا المكونات. هاد البطاطا بعد ما نقطعها نقليها في الزيت ونضيفها مع هذيك التكتوكه كي نطيبها. وهنا كيما راكم تشوفوا البصل تاعي راهو طاب، شوفوا كيفاه ذاب. هذا البصل بزاف بزاف يجي بنين ويطيب بالخف. نضيف له حبه تاع طماطم تاع الحبة وشوية تاع القوط، نضيف لهم شوية فلفل اسود ونخلط مليح هذيك الطماطم مع هذاك البصل. نعاود نديرها نبلعها، نغطيها بالبلاعه تاعها ونديرها طيب حتى تشرب هذيك لاصوص تاعها كاع. اللي يبغي يدير فيها الحار يدير فيها، انا ما بغيتش ندير فيها على جال ولادي ما ياكلوش الحار. شوفوا هنا بعد ما طابت لي هذيك لاصوص وتقالت، ضفت لها هذيك البطاطا بعد ما قليتها، نخلطهم مع بعض. وهنا في الاخير نجيب 2 حبات تاع بيض، نضربهم مليح ونديرهم على هذيك التشكتوكه. نغطيها بالبلاعه تاعها ونديرها على نار حتى يطيب لي هذاك البيض، ما يديش الوقت بزاف. والتشكتوكه تاعي هنا راهي واجدة، جات بزاف بزاف بنينه ومعسله، غير جربوها على بالي راح تعجبكم. ان شاء الله نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى. سلام.